مراكش. انا هادشي اللي عشناه بزاف وبزاف. يسمعوا، الله يرحم بك ومعنا الوالدين. واحد الاخ اللي تا هو عاش هذا الحدث اللي هو أنا شاب. انا نقول لهم دابا يسمعوا، هادشي مهم. دابا تخيلوا وحدين مشاو لورزازات، سمعوا ورزازات، لقاو عندهم وجايين. حنا دزنا من تارودانت ودزنا على الدواور وغادي لمراكش وتلاقينا معاهم وما غاديين، وحنا déjà عطينا لهادشي كامل. وحنا في البداية في تارودانت لقينا كلشي عنده هاه، ولا هادشي فيه نصيب وتسمصير، راه ما يمكنش تخيلوا. والله العلي العظيم راه انا معايا السيد، راه ما يمكنش. خاصكم تردوا البال من داكشي ديال الانترنت، راه فيه هاد النصب قسما بالله معايا العظيم. هادو راه جايين من ورزازات على اساس كلشي كيقول ورزازات، وحنا من تارودانت على اساس كلشي كيقول تارودانت. راه والله العلي العظيم نعاود نقول لكم داكشي مبالغ فيه. دوك النداءات اللي كتبقاو تصيفطوا لينا وتكتبوا في كومونتيرات راه كلشي النصب، راه كيخرج عندك.